إلى الشعب الأزوادي والبرابيش خاصة. سئمنا الذل والقهر ولم يبقى لنا عذرا، فأرض الجد قد بنيت ولن نبقى كما الأسرى. وليت الناس لا تنسى ما قد خلتهم مضطرا، وشكرا يا موريتاني ويا الجزائر الحرة. سئمنا الذل والقهر ولم يبقى لنا صبرا، فهيا إلى تودني لنعوض ما قد مر. هي الأوطان تدعونا سنبنيها بأيدينا، ولن نبخل بما نقدر فهذا الأمر يعنينا. وهبوا يا برابيش فمجدنا ينادينا، وهذا المجد مجدنا سنسقيه بأيدينا. متى نعقل متى نعمل متى نعلم بما فينا، كفاكم تريثا فما الإهمال عاطينا.